رجالية كلش حلوة، وفرنا لكم اياها بالوان مختلفة وخامه تجنن والقياسات كلها متوفرة. تشوفون الجمال مالته يجنن. هذا الموديل موجود بالبيجي والماروني والاسود. خلينا نراويكم هذا الموديل الثاني، يكون بهالشكل مع الجمال مالته. طبعا هذا قياسه 6 X large، قياسه كلش كبير، يعني موجودة بين قياساته الخاصة، متوفر بهالالوان الحلوة. شوفوا جمال الالوان. خلينا نشوف شنو اراويكم بعد. طبعا الخامات مالتهم تجنن كلش حلوة. شوفوا جماله، متوفر بهذا الرصاصي وهذا بعد وين لون، يلا ماكو بعد لون ثاني بس عفوا. شوفوا هذا الموديل هم ايش قد حلو راقي جنن، الخامة مالته حلوة، متوفر باللون الرصاصي. هواي شغلات حلوة وصلت لنا للرجال، لازم يجون يزورونا حتى يختارون الاشياء اللي يحبوها هم. شوفوا هذا الموديل الثاني هم ايش قد حلو، الخامة مالته تجنن، موجود بيه باللون الرصاصي. قبل لا انسى خليني اراويكم هذا الموديل، وراح يكون وياكم اخر موديل من خلال هذا الفيديو. شوفوا الجمال ايش قد حلو لطيف، متوفر ماروني وبيجي واسود. فتعالوا اختاروا اي شيء يعجبكم ويناسبكم. دائما الطابق الرجالي يرحب بكم.